اش دير خالتي؟ غنشطبو كرطنا هاد الحويط من هنا من هنا وغنشطبو هاد الشيء ها هو فين هوايا. وصباح الخير على وليداتي العزاز، كيصبحتوا صبحوا وتربحوا كي دايرين مع الصحيحة، وكنتمنىكم تكونوا على خير وبخير وصحة جيدة. الله يخليكم لينا العزاز الغاليين، والله يخطيكم علينا واي حاجة كنشاركوها مع وليداتنا. دابا هاد البلايصه كطلق لنا التراب هاد الطروفه حنا كرطناها غنشطبوها ان شاء الله، نحيدوها ونوليو نضربها شوية ديال الحرش يحرشها باش ما بقاش طلقنا التراب كيهود لنا هنايا في هاد المراحل. راه حنا درنا له الفورمة. الله يخليكم لينا العزاز الغاليين، والله يخطيكم علينا ويخلي لكم صحتكم. غا نضربوه هكا كان هو راه خاصو يتكرط كله، ولكن اللي ما عندنا شي اقوام ليه خصنا السيمه بزاف، خصو كله يتكرط وكله يتحرش. دابا غادي غنضربوا له غير هاد الطريفات ان شاء الله ويسهل الله، نكرطوه ولا جاب الله وسهل شي الله كاع نطيحوه ونبنيوه بالطاويه. الله يخطيكم علينا العزاز الغاليين، كنشكركم على التعاليق الزوينين، وكنتمناو من الله هذا الفيديو يكون من الاعجاب ديالكم ونكونوا خفافين على قلوبكم. دابا حمزة هو اللي راه غادي يحرشه، نشوفوا المعلم شنو غيدير. السلام عليكم اخوتي المشاهدين، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ نبغيوكم تكونوا على خير وبخير وفي صحة جيدة خياتي العزاز. او اي حاجة تنشاركوها معكم يكون هذا الفيديو خفيف ظريف على قلوبكم، الله يخليكم لينا ويتابعكم الخير والربح. ودابا حمزة راه كرط هاد الحويطات هادو، مع كنا واخا تنسيقو كان التراب تيبقى يسرسل بحال ما درنا والو. ودابا غيضرب هاد الجنيبات هادو تيسهل الله. نضربو هاد الجنيبات بعدا باش ما يبقاش يطيح لنا هنا. وهاد النهار غنشوفوا المعلم. اييه شوفوا المعلم. المعلم عطي شي تحية. تحياتنا للمشاهدين العزاز الاوفياء، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير احسن الاحوال ان شاء الله. وكما كتشوفوا فيديو جديد هذا النهار غنشاركو معكم كل شيء، وبقاو معنا ان شاء الله وغنشرح لكم داكشي بالتفاصيل، وبقاو معنا ان شاء الله حتى لتالي الفيديو. وهادشي اللي كاين هو هذا دابا الحويط هذا كامل ندورو معاه على حسب التراب ديالو، كما عارفين تيدير الغايز وغادي تيصيفو. دابا غنحرشو شي شوية هاد شوية الثاني، ومن بعد يسهل الله عاوتاني وغتشوفوا عاوتاني الدار ديالكم حليمة في الكفار واش غيتحرك ويتمرطب. وتحياتنا لكم كبيرة. وانتم خياتي العزاز، دابا خالتي راها جمعت هاد الشيء، نجيبو الخنشه، نجيبو الخنشه قال نعمرو عليه. ياك خالتي؟ نجيبو الخنشه، حتى البرويطه ما عارفين هي واش عند البرويطه، يمكن هي عند مصطفى. شوف الا كانت عند مصطفى ما كيدير ليها. ونعمرو غير على خنشه ونخرجوه. هادشي اللي كاين نديروه على خنشه. البرويطه ما تبغيش تدخلنا على الدرجة، درجه الباب عالي، خصك تعمريه في الخنشه وعاد تكبيه في البرويطه. ها هو حمزة جاب الخنشه، نعمروه في الخنشه، نعمروه على ظهر الخنشه ونطاطشوه. عمروه. هانتوما حمزة راه الصباح حادق وناض بكري وراه قاعد هاد النهار غيحرش وغيمرطب تيوجد المرح، تيوجد المرح فين يلعبوا الغياطه. ياك حمزة؟ لا ما درناش الغياطه، درنا عيساوه. عيساوه؟ عيساوه عيساوه احسن من الغياطه. عيساوه ديك الساعة يبغى قال لهم راه حنا قراو حنا قراو، قال واش قال لك خرجوا العروبية، نمشيو نجيبوهم بالطونوبيل، خليهم شي. هادشي اللي كاين. راه كيقولوا هما يوماتهم غيكرهوا. والله الا غير يطيح في شي وحدين وصافي. دابا راهم تيمشيو لاي بلاصة. دابا تيسكنوا قالت لنا هو الفاس قالت. كتش معاكم؟ كتش معاك ولا بوحدك؟ غادي يصلح لك تاكل. وي غا تما ياخذ هذيك البلاصة باش نساويها تما ديك الحليب. هانتوما حمزة دا اللي يجي يعمر عاود هادو، وهانتوما معنا خياتي العزاز. تنبداو عاود ندخلو ديك يرون العجنه ديال البغلي باش بقى تقلبها. نقلبوها. هانتوما خياتي العزاز دابا راه تيخلط ديك العجنه باش غيدير. صافي قالت راسها وبرق ولا قول له حنا شنو نديرو. ودابا المعلم راه كيصاوب هذا وليداتي العزاز. الله يخليكم حتى نتوما وليداتكم، ويخليكم ويعز عليكم هكذا، واللي ما عندوش الله يجعل ربي يفرحوك. هذيك الله يفرحكم وليداتي حتى نتوما وليداتو، وعنده الله يخليهم لهم. وكنشكركم كاملين الحباب اللي بقيتم علينا العزاز الغاليين. هانتوما خالتي، شوفوا خالتي راه جايبه الملاسه راه ثاني فين هو ما لقيتوش. الشيخ ما عنده محمد ما عنده شي طالب عندك من بعد. دابا خصك السطال باش تعمر. نمشيو نبداو السطال وعاد نجيو ديك الساعات حسن تشوفوا المعلم كيفاش. وتبارك الله عليكم اخياتي العزاز. ودابا ها نتوما نوريكم الخدمة ديال حمزة. ها نتوما راه شدها من الباب وغادي. ها نتوما خياتي غيدوزها هكا كاملة بالحرش، عاد لما تنشف عاد غيديروا لها داك المرطوب ياك، عاد ترطبوها. عاد ديك الساعات غيولي داكشي بشكل دوز الرامينه. عاد داكشي غيبان روعه. اييه ان شاء الله مع الوقت كلشي غيتقاد. خالتي خرجي تشوفي ولدك شنو دار. دابا نجيب شوية عاوتاني هنايا ديال الكسميت. ايوا خرجت قال له شكون تشكرك على العروس؟ قال له امي وخالتي وقاعدة قبالتي. قال لي انا دابا غنشكر انا ولدي. ضروري ضروري مالو غادي هو زين وكيدير حاجة زينة هكاك. وها انتم العزاز الغاليين والله يزين ايامكم ويحلي كلامكم العزاز الغاليين وهلا يخطيكم علينا الحباب. اي حاجة كنشاركوها مع وليداتنا باش نهضروا معكم. الله يخليكم لينا ولا يخطيكم علينا والله يحفظكم ويستركم من شر الخلق. يا ربي ينوركم يا ربي يا ربي، تحفظهم وتسترهم وتشافي من كل مريض يا ربي، وترحم الجميع الحباب ولا يخطيكم علينا ويخليكم ويعز عليكم. ودابا حمزة راه كيحرش هاد البلايصات كلهم غيدير يرشم هكا بالسيمه باش كترصع على الغيثه، وعاد غيولي يعاود على ما ينشفوا عاد يمرطبهم. ينشفوا علاحقاش تتشد باش من نبقاو نسيقوا ما يبقاش يهبط لنا الغيث. وشكرا لوليداتنا كاملين اللي كيفرحونا، الله يفرحهم في الدنيا وفي الاخرة، والله يحفظهم ويسترهم واقفين مع هذه العائلة. الله يجعل ربي يوقف معاهم، الله يجعل ربي يوقف معاكم الحباب هي خطيكم. وشكرا لكم. وانا غنمشي ندير الغدا وزكيه راها كتصور حمزة وكلها كيدير شغيله الحباب. هذاك الشيء اللي كاين. عاد نطلع انا عند عبد الله عاود، الله يطلع درجتكم ويخلي لكم وليداتكم اخياتي العزاز ويخلي لكم معزيكم. حليمة الله يخليكم لينا. حمزة يزيد شوية لقدام نعاونو باش حتى هو يزيد شي شوية لقدام، عاونوه الله يسهل عليكم والله الله يخليكم لينا الحباب. وانتم اخياتي العزاز المرحمي غيتصاوب مع الغريس اللي دايرة خالتي وغيجي داكشي كي قالوا زايد وباين. والله يبين ايامكم ويزين ايامكم وتكون ايامكم كلها ورود وزهور ويخلي لكم وليداتكم اخياتي العزاز ويخلي لكم معز عليكم. وهي مخينزه اللي خالتي غارسه مخينزه هنا في الدار، تقول لك السخانه ولا مرات شي حد مزيانه مخينزه. وهذا الحبق وهذا الوريد هذا. ايوا الدار راكم عارفين اخياتي العزاز ضروري يكون فيها جريدة. انتم اخياتي العزاز بقى لها دابا هاد الشويه هذا غيكملوا. الله يخليكم لينا ويطول لكم في عمركم، وشكرا لكم بزاف بزاف على الوقوف ديالكم مع هاد العائلة. الله يجعل ربي يوقف معكم ويسهل عليكم ويجعلها لكم في ميزان حسناتكم. كل من دار دخل ودار بصيمه الله يجعلها له في ميزان حسناته. ها انتم اخياتي الخدمة ديال حمزة انتم، وخالتي راه فرحانة به، قالت لك عنده خدمة غزاله ومتقونه وداك الشيء روعه. هو دابا راه تيجيب البوطون باش تيكبو هنايا باش غيكمل. وهانتوما معنا خياتي العزاز. وانتم خياتي العزاز، ها انتم دابا راه حمزة راه ساير غادي هو هذاك قربش شوية. لو قالوا هاي هذا منين هذا عاد يولي يعاودو، عاد يولي بحال هادشي ديك اي حرشو غيولي مزيان مازال. دابا لحقاش الغيس ما كتشدش في هذا، بدات تنشف حتى كتنشف شوية عاد كيولي يعاود. وليداتي هادشي اللي كتب الله، جينا جوج خنيشات ما غيقدوناش، ما كان غيقدونا وكان جرنا هادشي كلشي خصو يتنجر، كله خصو يتنجر ويتحرش ويولي منين يتحرش يطرطر ويتجير، راكم عارفين السيمه خصو بزاف. حنا ما عندناش داكشي اللي كتب الله، جينا به جوج خنيشات السيمه نضربوا عندها الطريفات ويسهل الله. لا اله الا الله، الله يسهل علينا وعلى جميع المسلمين باش نكرطوه ونشطبوه ونجيروه عاوتاني باش يبان شوية. هذاك راه عاوتاني حتى هو خصو يتحرش ويطرطر. واللي خطاكم علينا العزاز الغاليين، شكرا لكم كاملين الحباب، واللي خطاكم شكرا لكم وعزاز الغاليين بزاف بزاف بزاف. وبارطاج هاد القناة الله يسهل عليكم والله كاس، شكرا لكم وتبارك الله عليكم. الفيديو ديالنا هو هذا، اي حاجة تنشاركوها معكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، وشكرا لكم بزاف. يلا بسلامه عليكم يا احلى مشاهدين، الله يخليكم لينا ويطولكم في عمركم. امين امين. الله.